السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم فيديو جديد البنات، وقبل ما نقول لكم هذا الفيديو البنات، صحه فطوركم. يلا هزينا البنات الطابله ديالنا تاع المغرب. صحه فطوركم، ان شاء الله تكونوا فطرتوا بالصحه والسلامه ان شاء الله البنات. جيتكم فيديو جديد ونهار جديد كما العاده مع كريمه. اليوم البنات قررنا نديرو انا والصاليته ديالي بنتي تحدي كما كتشوفوا معايا ساره. قالت لي ماما البنات، ماما ارواحي نديرو تحدي ونشوف شكون اللي كيعرف يماكيي. انا البنات صراحه الله كما قلت في الفيديوهات السابقين، انا ماشي تخو ماكيي، ما نعرفش ماكيي بزاف صراحه الله، شويه على قد الحال. المهم البنات غادي نديرو تحدي انا وساره. المهم خواتاتي، قبل ما نبدي معكم الفيديو ديال البنات، اول حاجه نقدم لكم ساره بنتي في 25 في شهر 5 هذا غتقفل 14 عام. في 25 ماي تقفل 14 عام ان شاء الله بحول الله. واول مره ساره بنتي تشارك معايا في شي فيديو ياكي. واول مره حتى انا غندير تحدي ان شاء الله. ان شاء الله البنات تعجبكم. وش غادي نقول لكم، ساره حتى هي عندها شي يوتيوب انستغرام، حتى هي ساره بوتشيش. ان شاء الله البنات نتمنى تدخلوا عندها وتشوفوها. حتى هي ما راهش كدير بزاف، ولكن مع القرايه مع الحفاظه يعني مره شحال ما خدمت على الفيديو تاعها. ولكن البنات نتمنى تشجعوها. يلاه باديه اول مره تشارك معايا صاليته ديالي. البنات غادي نكومونسيو على بسم الله على بركه الله كما كنقولوا. عندنا بتيت ماتريال شويه اللي عندنا في الدار البنات، ماشي شي حاجه يعني اللي عندي في الدار كنستعملها هكذا. وغادي البنات نبداو على بركه الله. المهم البنات كما كتشوفوا وجهي راه ما فيه حتى شي حاجه، غسلتها نورمال، فطرنا المغرب وغسلتها وجهي نورمال. شعري نورمال، ما شطا ما دايره شي، ما دايره بروشينغ ما والو، يعني عاديين البنات كما كتشوفوا. انا كنستعمل واحد الماسك ولكن شحال ما درتو البنات. ان شاء الله من بعد نقدم لكم واحد الماسك اللي كندير في وجهي، ولكن شحال ما درت هذا رمضان. كما كتشوفوا نتمنى ان شاء الله نقدم لكم واحد الوصفه تاع الشهر حتى هي، راه بداو الشيب كيخرجوا. نقدم معكم ان شاء الله واحد الوصفه كنديرها بزاف، وغادي نقدم واحد الوصفه هي ديال الوجه وديال الشعر ان شاء الله البنات في حلقات مقبلات ان شاء الله. انا نستنى رمضان يخرج ان شاء الله ونبداو ندير وصفات للشعر واليدين والوجه ان شاء الله. ودوكا البنات غادي نبداو على بركه الله انا وساليتا. الي المهم البنات نبدا على بركه الله البنات. كما تكون سي با ترو ماكي، ولكن غادي نبدا نشوف. ساره قلت لها اش كديري في اللول، قالت لي ما نقولكش شنو غادي ندير، وغادي نشوف البنات شنو غادي دير ساره. عطينا هذيك نيفيا. نو Donc moi j'utilise Nivea, une crème qu'on a acheté sur Marché, on peut en trouver à Carrefour, à Action, partout, à Monoprix, partout. انا عجبني ديال تاع الصغيره بس كنت عندك هذه، انا كندير ديك الصغيره. المهم البنات غادي ندير نيفيا بحال بنتي، غادي نغش. المهم البنات donc moi je mets de la crème au début parce que sinon si tu mets du fond de teint directement ta peau elle sera directement abîmée, il faut que tu l'hydrates et tout. Ouais c'est ça, moi aussi bien sûr. غش بتريش. بركه الله البنات كما كتشوفوا غادي نشوفوا التحدي. البنات اجيو مع كريمه. يا يما وندير غير كلول. البنات ان شاء الله انايا نربح ان شاء الله، يا ربي نربح البنات. هاشتاغ كريمه، هاشتاغ ساره. ان شاء الله البنات انايا نخرج زوينين على ساره ان شاء الله. ياك ساره؟ بيان سور ان شاء الله. بيان سور ان شاء الله. انا البنات غادي يخليونا تعليقات يقولوا لنا شكون جا زوين، شكون ساره ولا كريمه. البنات انا سي با ترو ماكي، ولكن غادي نحاول البنات نماكيا بالنهار ونجيب راسي كما كنقولوا حنا المغربيه تاعنا، نجيب راسي اليوم. Donc moi j'ai rien d'autre à mettre, donc je mets directement du fond de teint. Je vais prendre moi aussi donc on a un paquet directement de Beauty Blender, ou sinon on a des petits d'autres Beauty Blender. Donc moi toi tu utilises quoi, toi tu prends quoi? Moi je prends le rose. Le rose, bah tiens, ma mère va prendre ça. Ça moi. Je vais prendre celui-là. والله جانا البنات تجيني النعاس كما كتعرفوا البنات مول المغرب. البنات مول المغرب كي كناكلو كيجينا شويه النعاس سورتو الا جلسنا. Donc moi je vais prendre ces deux fonds de teint parce qu'ils sont un petit peu mat, parce que moi j'ai une peau assez bronzée qui a plein de taches blancs, pas beaucoup mais enfin j'ai pas une couleur normale quoi. Voilà. Donc j'ai un côté bizarre. البنات بدنا ناخذ هذه ما كتشوفش c'est Dior. شحال اختنا فيها مسحناها كاع. Donc si votre fond de teint est trop foncé pour vous, ou vous pouvez mettre par exemple là vous prenez votre fond de teint. Ouais. Je fais une pro maquillage mais voilà quoi. Ouais, donc là j'ai pris mon fond de teint, moi je le mets d'abord sur ma paume de main. Donc moi je le mets ici. Pourquoi tu recopies? Non je te jure je bien sûr. عندك انا ما كنغش. Par exemple si votre fond de teint est trop clair,
pour trop foncé pour vous, bah vous mettez de la crème, un petit peu de crème. Ouais. Vous mélangez un petit peu avec vos doigts comme ça et bah vous l'étalez ici et ça marche. Et ça se marche pas bien. Donc moi je vais essayer d'abord de mettre du fond de teint. J'ai pas une pro maquillage. Hein. J'en mets un petit peu partout. البنات ما كانش الغش. انا كنكحل البنات المرايه بزاف او التليفون. Donc avec le petit blender on doit étaler comme ça. Comme vous voyez là le fond de teint il est un petit peu clair pour moi un peu. Donc c'est un petit peu bien. Mais bon. Pour être plus foncé, bah, vous prenez une autre couleur plus haut plus haut que votre peau de, enfin votre teint quoi, de couleur. Du coup moi j'ai pas d'anti-cerne parce que j'en ai pas. Simplement. Je préfère ça un pinceau. Pinceau bah non. Ah ça c'est un peu ça les Sarah. Pas comme ça hein. Ouais. C'est comme ça. Je sais. قلت لكم انا البنات سي با ترو ماكيو ولكن ان شاء الله نجيب لكم بها يا ربي ان شاء الله. البنات كي جيتكم جايبها ولا لا؟ يا ربي لا نشوف بينش كاع ندير كاع ما درتش نيفيا ما درتش فوندو تاع البنات ولا لا كيبان لكم وجهي. C'est mieux sur ouais, juste sur le front un peu. T'es rouge un petit peu ici. Ouais, parce que je suis rouge كون لا كي كملنا فطرنا وهزنا الماء وداك الشيء ما جيت قلت ما جيت تكوني صلي دوك الركعات صافي عيينا البنات. ولا كيبان ليا ندير كاع ما درتش انايا. يمكن ندير شويه. نو البنات ندير انا كاع ما درتش. يمكن ندير شويه نيفيا حتى راني نمشي جايه. فوندو تاع عفوا. Donc moi donc j'ai un petit peu de cerne ici un petit peu parce que je dors pas beaucoup. Non البنات كيبان لي كاع ما درتش. Donc là je vais mettre du fond de teint ici à la place de l'anti-cerne parce que j'en ai pas. Enfin si j'en ai un mais il est plus foncé du coup c'est orangé donc non. Donc je vais mettre ici un peu. انا البنات انا زدت البنات شي فوندو تاع باسكو بحال كاع ما باينش درت داكشي علاش انا زدت شويه البنات ما تخلعوش داك وتخلعوا في كريمه كوكوكوكا. والبنات قولوا لي من بعد شكون اللي جا زوين. انا بيان سور. قولوا في كومونتير شكون ربح. شكون على votre avis غادي يربح مزيان وشكون ماكيا مزيان. بيان سور انا انت غادي لي كولور. انا ما غادي شنو ندير انت؟ انا غادي ندير ماكياج روج كوم دابيتود. روج à l'espagnol. Bah là ça va mais enfin moi ça se voit que j'ai mis du fond de teint. Moi ça va pas. عندك المرايه البنات هنا كنشوف فيها. Moi aussi. Moi je préfère je prends le pinceau هذا البنات. Je sais pas كيفاش دايره ساره كنتي كتوجدي في هذا بس كيفاش يدو. شكون داير له هذا يدو؟ j'ai pas mis quand tu fais celui-là. شوفوا البنات ديروا له يده. عندي بنتي صافا يا البنات. C'est pas grave. C'est un mini pinceau. Mais est-ce que l'autre il est الصراحه البنات عجبني هاد الباش يعني مسكين بصح دايروا له يدو. خاص ندير لاكون ندير السكون هذا كيعجبني البنات كنرتاح فيه صراحه. Mon autre celui-là je vais prendre pour le blush. انت كلشي تدير كلشي تصلحي ليه وانا التاليه. Mais tu sais que d'abord le plus important dans le maquillage c'est d'avoir le bon teint. Mais toi ça va, tu l'as bien gagné. Tu l'as bien gagné. Tu vois ton teint. Il reste pas beaucoup hein. Ouais. C'est cher celui-là. البنات كي جيتكم ولا لا؟ انت ça va parce que t'as une belle peau toi t'es ça va t'es. عندي انا البون تاعي ساش. Ouais. فياش البنات الحب كما كتشوفوها كندير وصفات زوينين البنات. شفتوا هاي الروز وداك الماء تاع الروز كندير البنات مع خيزويه مع الماء ديالها. كنوريكم البنات الوصفه شفتها عند وحده وراتهاني والله العظيم استفدت منها بزاف د الحوايج صراحه الله والله العظيم. ها البنات البنات كما كتشوفوا هكذا
انا صراحه بهذا الوجه ما فيش بزاف، ما فيش الحاب وداكشي ناشف كما كتشوفوا. عندي انا البشره تاع البنات جافه ناشفه، ما كنقطعش البنات حجبانيه كما كتشوفوا انا ها، ما زعما بديتش نقطع فيهم كما كتشوفوا يعني نورمال. داكشي علاش البنات كيبانوا لكم شويه ولا حواجباني عراض شفتوهم. ضحكوا يا البنات. ها دابا نبدا على بركه الله. ما خاصنيش ننقل ولكن غادي نشوف ساره شنو كدير. Moi je vais mettre du blanc ici pour que ça brille. ندير بالكحول ديالي. اش كديري تما؟ كافور. قالت لك ما ديريش بحالي ماما، ما ديريش بحالي. ما غنديرش بحالك لا، غادي ندير بوحدي غير ما تزعفيش. سي كوا سا Ah bah c'est là c'est le revers et tout. البنات على بالكم تعرف حوايجك احسن مني انا. يا البنات تعرف حوايج احسن مني انا ما كنعرفهمش. Donc là je vais mettre du bronzer. فوقاش داير شي هذاك النهار هذاك الجديد. اللي هو هذا؟ نو الاخر داك اللي سميتو لي هذا Ah مسكارا. Moi je n'aime pas trop, je n'aime pas. في هذاك الكبير ديالي انا هذا، في هذاك الكبير. Je sais pas, moi je t'ai ramené celui-là parce que je vais pas trouver l'autre. Donc là les لا تا كيعجبني الكريه شوف كنقداش ولا ما عرفت هذاك الاخر شنو كبير. Donc là je vais mettre du bronzer Chanel. تمام انا ما درتهاش. Mais tout est معليش نقول البنات معليش نتغيش ولا ماني نتغيش البنات، انا غير نشوف شنو راه هادي ساره. شفتوا البنات دابا نبان زوينه عليك ساره ما تخافيش. ناري هاد الكحول فين هذاك الاخر هذاك الخير كما كنقولوا حنا. يا ربي فين هذاك الكبير. معليش دابا نقضي هذا وصافي صافي. العظيم البنات انا كيعجبني هذا. ها ساره طيحي هرسي الحوايج. يا ساره شوفي هذا والله العظيم هاد الصغير في هذاك الكبير. البنات بسم الله بركه الله البنات غادي ندير لك الكحول. علاش انا نشوف انا في التليفون نشوف المرايه احسن. ناري la caméra. هادشي عريض بزاف. ويلي ها يا البنات Maintenant j'ai terminé avec le bronzer de chez Chanel. Je vais prendre du blush, ouais. بزاف راني كحل الكريه. شوف قداش الاخر والله البنات ما تفرع واش راه في البيت نتاعي واش راه في البيت تاع ساره مع اختها. Je sais pas du tout. والله ما عرفت فين راه درت ديك لاطروس الاخرى. هي البنات رمضان كنت عارفه ما كان ماكيو ما كندبر في مكياج ما كندبر في كحل والله العظيم. Donc là je vais mettre du blush pour illuminer le teint comme on dit hein. ما مثلا عارف الكحول لاصقه ما زعما بان لي عاد شنو غادي ندير. غادي عاد نشوف لكن شوفي يديا شوف البنات الكحول شوف هذاك الفسكول البنات تاعك الصغير وغادي يكمل. داكشي علاش رد لي هنا هذا. ساره يا ربي Ah tes fesses. انا مسح غير يديا ما غاديش نغش. ناري حادياني بنتي البنات شوفوا كيف تكون زوينه. يما لا باش نمسح نتوايج Du linge démaquillante. هي الصراحه كاع ماشي زوينه. Mais si. دابا نشوفوا شكون في لافان. Si il y aurait du soleil ça serait trop beau je te jure. في الشمس. Ouais. في الشمس البنات ان شاء الله. مي بنات كما كتشوفوا انا ما دايره On peut prendre des photos pour ton Instagram, on prend des photos pour ton Insta. Donc n'hésitez pas à venir à l'Insta de ma mère, Karima Outi, et son Facebook pour voir plus de photos et plus de photos, tu sais, les nourritures et tout. وي البنات اللي كنتوب عليكم في النعاس بعد الفطور النوم والله العظيم. البنات كما كتشوفوا انا مسيوه كحلت ها. ويا البنات شوفوا عجباني تبارك الله عراضه البنات عراض ها كاع ما كنقطعهمش البنات كما كتشوفوا. ما زعما بديت نقطع فيهم البنات. ها D'accord. Les sourcils. Non, ils sont bien, il faut juste que tu les brosses et tu mets du... Comment ça s'appelle? En fait, j'ai vu, c'est nouveau, genre c'est comme du gel.
Mais du gel spécial pour les sourcils, pour bien les placer et tout. وي Et c'est super joli en mode جو سي. دابا انا شنو البنات شنو غادي ندير؟ انا كنكحز الكاميرا مزيان باش يبان لكم وجهي. والله ما عرفت شنو غادي ندير. درت فوندوطون، درت نيفيا، درت فوندوطون، كحلت. هادشي البنات اللي انا هادشي اللي كنعرف. ابخي نزيد دابا نشوف نقلب شي وحدين. البنات غادي ندير بحال Voilà, ساره. c'est pas de l'avance parce que là c'est tout rose. Regarde comment je suis, on dirait un clown. كيكو. لا مارك كيكو البنات. بس انا ما كانش شي ماركه Non, ça c'est bien ça. صافا شويه. On a chez Primark, مازال ما جبت فيها داك Evolution. شانل هذيك ديالك. On a Chanel, Kiko, L'Oréal. Ah, L'Oréal. Donc moi c'est un fond de teint L'Oréal si vous en voulez. دابا شوفي بقات شويه هذه راه فيها غير شويه البنات. شوف كاين بزاف البنات. كاينه هذه غير عاديه، وكاينه هذه سامبل تعجبني هذه زوينه البنات. هذه Attends, c'est du... C'est comme du fond de teint genre. هذيك تعجبني بلوس كترد كيبريم. Ouais. تعجبني والله تعجبني هذيك بزاف. Je sais. البنات C'est un petit peu trop clair pour moi. Ça se trouve tu vas gagner hein. Parce que là c'est toi qui as de l'avance. on va après. ناري وجهي ولا غوز. Attention, mais regarde ton miroir et tout, quand même, parce que sinon, si tu vas rater. صافا نورمال. انا قلت لكم البنات سي با ترو ماكي، ولكن ان شاء الله ان شاء الله يا ربي يا ربي يا ربي نكاني. البنات ما تنساوش تقولوا كريمه كريمه كريمه. Ça va en fait. عندك البنات ساغا نورمالمون 14 ما ماكياش غير ما درنا تحدى البنات. Là pour des soirées et tout, pour des mariages. بور دي مارياج سي با بور تو ساغا جي. Ah oui, je sais la vraiment ça. البنات Pour des excès. Pour des البنات excès. حنا ما نديرش البنات سميتو عليه. باش كيبان لكم مزيان ولكن نشوف نفتح المرايه وندير انا شفتو. Maintenant, on va passer aux palettes. Comme je dis déjà maintenant sur toi, tu prends beaucoup de temps pour ton teint alors que t'as pas besoin. صاي كملت. ما تحسدي فيا بلاش. Après, on va faire la coiffure. بركا بالحسد. الكوفه شعري لا اختي ما دايره والو. Non, moi je me tâche les cheveux en haut. Je vais لا بنات شعري مسكين ما ماشطه ما والو. ها البنات شوفوا ها Là, c'est une palette. كذا ما كان بغوش لا والو مسكين. Attends. Donc là c'est une palette Révolution. Bon elle est pas très bien nettoyée mais bon voilà. Donc on me l'a offert à mon anniversaire, une pote à moi qui m'a offert un cadeau. Donc mis en plein concert parce que je suis inscrite donc on peut comprendre la français. Ok. صاحبتها درت هذا كذا البنات صافي. Ouais. C'est ça Ouais, عيد ميلاد ديالي كنت في لانيفرسير تاعها انا صاحبتها كادو voilà. Oh il y تاع a لاني ديرنيير تاع العام فايت. ouais. هاد العام مازال ما كان والو. هاد العام مازال ما كان والو. Ok voilà, donc elle vient de chez Révolution, elle est super bien. Voilà, donc ouais. البنات درت لها صاحبتها كادو مع الفايت في Donc, لانيفرسير on a ديالها. plein de teints, oula, on a plein de teints comme ça. Donc on a là on a le highlighter qui va venir avec celui-là pour illuminer le teint et paillettes, plus donner de volume et tout. Et plein de couleurs. Et après t'as du bleu là-bas comme. Avant on a plusieurs palettes mais celle-là c'est ma préférée comme palette. Tu fais quoi là? Tu donnes tout rose. البنات غوز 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 غوز. ها صافا كملت ها. صافا نو البنات نجي نخلع وانا غنربح ساره. Le problème tu vas perdre sur ça là. Faire à جو سي با فير مي ما نعرفش ندير هنا الفوق بزاف ولكن غنحاول باسكو التحدي هذا خاصني نربحك بيان سور خاصني نربحك. غنخليك تربحيني نتيا بنتي. Donc on va prendre ce pinceau là. توجور انت الاولى. بسم الله داكشي ديالها باش Je sais pas نبدا. quoi prendre comme couleur en vrai. انا باش غادي نبدا باش نبدي صاي. انا كملت هنا بقى لي غير شريف بقى لي ماسكارا Non, les couleurs. لي كولور صاي tu ومتيت بوكدوغاي حلقات وصافي يا البنات. وشعري مسكين ما غنخليش مسكينه شعري مشطه فيه ما مشطها البنات ما والو. ها البنات مسكين شعري مشى كطلع في السماء ما مشطها ما والو البنات. Ah mais celui-là. بدوش نشفي صاي. اش غادي ندير انا باش غادي نبدي؟ ما خاصنيش نقلب ساره. المهم خاصني نجي ما احسن منها. وفين البانسون تاعي انا ندير انت كديري كلشي ناري.
انت تخلي لي غير هاد السخيفقه شكون بقى داير في هاد السخيفقه هادو. Donc on va prendre ce donc j'ai pris une mini palette donc je vais prendre ça. ساره بديتي تطيشي يا ساره معليش الشيطان ما كنفكر شنو غادي ناخذ في الساعه كمل خليت انا ندير ويلي البنات نبدي بالماكياج ولا بالغوج عليك نبدي بالاخر. Si j'ai jamais encore fait avec le pinceau, je vais toucher avec mes doigts. نشوف هذه بنات J'avoue. كتبين مزيان كتقرب وجهنا هكذا كيما ديك المراه تاع بكري تاع البلاد كنا كنستعملوها كانت صغيره. كتعقل بحال هادو وهي كاري وهي غوز هي غوج هي الكل تاعها وهي من البلاستيك من البنات بلاستيك وهي بحال هكذا هي زاجه زوينه تاع بكري مزيان والله العظيم. لا راسو صدي صافي صح كملي زوينه هذه كنخليها لي البلوج عطيني البانسو صراحه عطيني البانسو ناري باش انت تاخدي كلشي صافي. Non, tiens, et moi je fais mes doigts. لا je sais. Non, t'inquiète. Non, je sais. Non, t'inquiète. Bah tiens Sarah. T'inquiète. ديري بيديك. Ouais. ايوا دابا ندير انايا بالبانسو باش غنبدا البنات انا باش انا غادي ندير بحال كساره سنين كوا ماشي بحال الكولوري غادي ندي هذيك ديالك ولا هادو زوينه هاد الصغيره البنات. Donc là je vais me prendre حتى هذا زوينه on va prendre montre-leur زوينه هذا البنات. donc mini palette هادي ولا هادي ما عرفتش شكون غادي نديرها البنات انا هادي ولا هادي والله ما عرفت مو هذيك صغيره comme tu veux tu prends celle que tu veux le teint كاين هادي وكاينه هذا البنات وكاينه هاد الصغيره. donc je vais prendre une crème donc je vais prendre غادي ندي هذا donc c'est une crème بحال لا كريم تاع العينين. كما تشوفوا البنات خاصنا نديرو شي فونسي هكذا ومن بعد نديروها شويه خفيف ونديرو شويه هكذا ثقيل ما راش كاع يبان لينا. نشوف غير هنا احسن ليا البنات واش راني نشوف الهيات باش يبان لي مزيان ولا لا. ah oui tu peux regarder بس ميو هكا باش يبان لي مزيان وشويه غادي نديرو شويه خفيف. moi c'est plus léger parce que je fais avec mes mains donc ouais ربي نعطيو البنات تجيها هكذا تشوفوا ساره لا ما تغشي لا ما تخشيش لي فيا علاش بس هذا الكولور زوين اللي عندك هذه وي tiens si tu veux prendre non صافي درت انا هذا je te maquille tricher bien sûr مانيش نتخيشي والله ماني نتخيشي اقسم بالله عشان كتضحكي ساره على الشيطان ويلي ساره ما عجبتكش ولا شنو؟ عارفه الله c'est très beau البنات كي جيتكم ناريه البنات شوفوا كي دايره هادشي مجهد وغادي ندير واحد الكولور زوين غادي ندخل عليه الماغو باش مع الماغو ناري البنات tellement que d'aller جيت normalement moi la logique pour moi c'est ديروا الاول هذا فوق بيبير عاد ديروا الكحول عاد ديروا الماسكارا باسكو ديري كحول الاول هذاك غديريه ابخي هذاك فوق بيبير وهذا باليت غادي تحط عليه وديريه الاول ما غاديش تحط عليه غادي كدا زعما non دابا غندير ماسكارا غتكون ماسكارا الغيست si tu veux c'est toi c'est لا سي با غراف ساره سي مون بروبليم c'est ton problème ميرسي اللي عندك يا بنتي ميرسي على الكونساي تاعك ميرسي ساره ميرسي من علي تريشي كشتي ساره البانسو تاعك غادي نكمل بيديا ها صاي ناري على كريمه ناري البنات الله يخليكم البنات قولوا كريمه جات زوينه قولوا كريمه عرفت مكياج احسن ساره يا ساره dommage je n'ai pas de fossiles ما عندناش اختي انا ما يعجبونيش هاد الحجبان نو ويلي ما عندك البنات عندي الشفار تاعي
بركه عليا. ما يجي زوين بس كي غنمي بلوس دو فوليوم يجي يعني كيكملوا يديروا. عرفت انا بنات هادشي غادي ندير ماسكارا ندير روجالي. فهادشي اللي غندير بنات المكياج تاعي ما كنا درنا روج نو عجبنيش بزاف روج هنايا الفوق. لا ماغو سامبل مع بتيت شوميز نوار سي تو. بيان سور. المهم هاكي ديالك ميرسي حوايجك. لا ما بورطاج با فيني. سي كوا سا كل حاجه اللي كتكراسي هاكي مسحي يديك. ناس انت غتستعملي هادي ولا هادي؟ هادي بيان سور. je gagne des HD. Donc moi j'utilise mascara L'Oréal Paris. Donc après tu feras تلقاوها في كاينه في سيفورا كاينه في كارفور اوسي. كارفور كاين في لي سوت كوميرسيال. في سونتر كوميرسيال البنات كاينه والله. وهذا البنات انا نستعمل غير هذا البنات السامبل هادي. لا j'utilise l'Elena. Je suis en train de faire n'importe quoi. انا نستعمل ماسكارا نتاع هادي نشوف هادي باسكو اللي كدير شويه الشفار رقاق كترققهم. كتعجبني هاد الماركه نستعملها. انا البنات خصني المرايه. غادي ندير هاد المرايه تاع الشمعه ديالي ولا باسكو هاد المرايه كبيره عليا بعيده عليا شويه. هادشي كثرت فيه بزاف. لا البنات شنو بالكم كثرت؟ لا نو صافا سا بوكو ما كثرتيش. باش تضحكي عليا. نو ها المرايه البنات الاخرى تهرست لي كنستعمل تاع الشمعه ديالي. فكنا شنو عندي بنات الكوافيزه في البيت داكشي علاش ما كنبغيش ما زدتش المرايه عندي في البيت نتاعي. ملي كنبغي نمشي ندير الماكياج نصاوب وجهي نمشي لاشومبر ديالي عندي تما الكوافيز تاعي. سي بور سا البنات تسناو ماكياج الشفار ديالي مساكين ما عنديش بزاف الشفار ولكن شويه. المهم en fait خاصنا نشيو بزاف هكا لي بانسوين هذا سورتو هادو باسكو هادو يعاونو بزاف. ما نقدرش نونجيو شاك فوا عاد خاصني عادي تغسل هذا. واي ما عندناش هذا بزاف هذوك لي بانسو. عندنا بات عندنا باش كاين اللي كتب الله كاين حوايج البنات. انا ندير هذيك الماسكارا البنات تاع لوريال باري كيما ساره تاع ساره اللي وريتها لكم. درت شويه بهادي وغادي ندير هادي جوج الرقيقه والغليظه. هادي تكبر لي سيلك ناتورالمون مع ماسكارا وهذا تقدر تفوليميك نورمال هكاي. كيما تكون مثلا كندير ديك تاع ندير فوق هذيك كندير فوقها الشمعه هذه وهذيك هادو جوج كندير فوقهم الشمعه تاع البنات هادو ودركا جبناهم انا وساره نستعملوا بهم المرايات. عندنا مرايات هنا كبار كاين جايين شويه بعاد علينا. وانا البنات ملي كنبغي نماكي ولا نمشي عندي بيتي فيها ديك الكوافيزه فيها المرايات فيها كلش. داكشي علاش ما زدتش شريت مرايه اخرى كاينه اخرى هنايا مهرسه واستعملنا هذه تا هما نفعونا. كاين شي مع البنات ماكسيو كندير فوقهم الشميعات كيجيو زينين. يمكن راكم شفتوهم عندي في البيت شميعات حمر فوقهم زوينين. كاين مربعين كاين قلوبه كاين مدورين لي بغيتو. لا سافا نو صافا راكي زينه. وي جالوزي الغير كتغيري انا الغيره وي يلا باغي على قول في كومونتير يلا تغير ولا لا. البنات اللي عندكم مانيش نغير مانيش كاع نشوف فيها بيان سور. جو سي زرا انت كتشوفي انستغرام تشوفي هاد الحوايج باش تشوفي كديري المكياج. انا ما كنشوف والو. نو ماشي زعما نتعلم ليدي بلا كولور وهذا ما في الساعه هذا ما نفكرش. ماشي بكاف دابا انا نضحك انا انا حتى تمشي نسكن يكون عند الدكتور مع السخونه غير صافا حكي لها لا عندك البنات ما كان والو ما نحكي لك حتى شي حاجه. دي كي كنا غادي كنعديرون بنات. كنا كنت في اسبان كنت ساكنه ساكنه في اسبان كان عندي واحد الغونديفو ومع الزوج هكذاك في البخميدو كان الحمال كانت الصيف وصراحه كانت كبيره كانت عندها يعني كبيره كبيره ما تغني في لا تغني هذاك تاع كيما نقولوا حنايا في كرون سيكسيون. ايوا البنات ونلحروا يمشي حدا باش نمشيو عند الدكتور يعني كيما الدكتور جينيرال يعني
ما عندي رونديفو في الابخيميدي في العشيه. ومشينا وقلت لساره بنتي يلاه نختصروا في واحد الطريق فيها شي شجار. يا البنات وحنا يا البنات بنتي وحنا البنات جايين قاطعين الزربه انا وياها كنمشي عليا الحال. وانا قلت لها البنات واحد الخو واحد شويه الطالون الطالون. وفتنا البنات باش نقاطعوا داك باش نربحوا الوقت ونقاطعوا الطريق. قطعنا فوق في الاخر داك الشجر. يا البنات انا كنخاف الحنوش على الفاعل وكنخاف من الروبورتاج على نتاع ما خدتش لي زانيمون كان داك لي زانيمون الاخرين ماشي مشكل عندي داك بحال البقار وداك الشيء يعني عندي عاد نتفرج لهم. غير الحنوشه ما نبغيهمش ما كنبغيش نتفرج لهم كنتخيلهم في الليل. والبنات وانا نتلاقى داك السيربو صار دابا بحد الان باقي عاقله عليه. كانت ما تغني لا كانت في كونسي دابا هي اللي كتفكرني بها والله البنات. طريق عند الغابه في الغابه واه حنا قاطعنا الطريق البنات باش نمشيو للدكتور رونديفو. هو كيبان حنا جينا نقطرو وكيبان لنا غليظ فات تما وانا زدت خفت من السيربو من الحنوشه. داكشي قالت لي داك ساره بنتي قالت لي ماما السيربو توجور كتفكرني فيه يا براجلي. Donc je vais prendre eyeliner de chez Fenty Beauty Waterproof. لا لا تاني مرايه نشوف مزيان تاع جونا. Oh no bitch. ما ساره تجي احسن مني. دونك انا ما نديرش بزاف ندير بزاف انا ما نديروش هذاك لا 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 ما خاصكش تخسري. ما غاديش نخسرك شكون غادي يقيسك على الشيطان. باسكو عملت عينين لا ما خاصنيش ندير بزاف ايلينر. وي جو سي ديرها دقيق جو سي لا ماشي دقيق من با ان تري كوم سا عينين ديالي يديروا هكذا ما فهمتيش شويه. والله بنات انا عيانه حق الله يا ساعه في طرف هذا التحدي والله راني عيانه قلت لها خليني نمشي نتكا شويه. خسرتيني شفتو جوني ما تمشيتكش لا لا غير كملي ما عندكش كي غادي تمحيه. لا البنات قالت خسرتيها زعما بالعاني باش انا نتخشي صافي. هاني بعيد عليك اصلا انا على الشيطان. خسرتها شتي خسرتها. البنات رجعت دخل علاش كنت ماكيوش كاين فرق غاديين دايرين تحدي بيني وبين بنتك. شكون غادي غاني شكون يربح؟ دونك لاش غنسيت مي سورسي. راجل قال لي يا ربي السلامه يا ربي. البنات شفتوا الشفا تاع البنات كبروا والله العظيم. بديتي في ديالي يا نساء. Donc là les gens j'ai terminé avec les fards paupières, blush, fond de teint et une petite crème rafraîchissante. Donc là maintenant j'ai passé au mascara puis après j'ai passé mettre un petit rouge à lèvres. Ouais ou un gloss peut-être parce que j'ai pas encore réfléchi. انا البنات عرفت ماسكارا انا كملتها كما كتشوفوا حجم الشفا تاعي راهم كبروا بالماسكارا L'Oréal Paris un peu c'est pas cher hein. Du coup c'est L'Oréal Paris fait aussi papillon en gros ديروا ماسكارا يبان لكم بحال ديك فري واه بحال تاع واه ça agrandit. انا درت tout هذا بعد لي سواري هذا. دونك لا جو ميت دو ماسكارا. عندك بعد ما كيكونش انيفرسير ولا شي حاجه اللي دير سينو باباه ما يبغيش. بس باسون على خير ماكياج بتيت روج عليف هكذا ولا ماسكارا هكذا شي انيفرسير شي العرس هكذا وي سينو بحال هكا تمشي تقرا ولا الكوليج هكذا ودير شي حاجه راجل البنات ما يبغيش. دونك غنديرها كازي زيكزاك زعما شنو غادي كاع يلصقوا لي ماسكارا. كيجيني الضحك مسكين راجل دخل وخرج مشى ليها ديالنا يا ربي السلامه يا ربي. شافنا غير مع المكياج وهذا الشيء اللي هنا من الروينه كيقول يا ربي السلامه يا ربي مسكين تخلع فينا راجلي. كيما قالت لكم الكبيره
تشوف انستغرام تاع ماما وديالي تشوفوا كلكو فوتو. ساره دايره لي فوتو، انا ماشي بزاف، انا شويه مي ساره دايره لي فوتو بحال الجنون. انا شي كنشد بحال الجنون. الله يستر يا رب، حرام عليك. ساره بنت عطيني هذاك حتى ندير شويه. زين ماسكار جميل. وي وي جدي زوينه. ندير نفس لا ساره تتهرس. ويل يا ربي. هذا المجتمع البنات باش ما يبانوش شويه حاط. هي الماء ندير هنايا قصتهم بماسكارا. شفت البنات؟ لا هذا وي لا اخي ساره معليش الشيطان. هاي مسكينه هذه تهرس ولا عواش؟ ولا تخلي دير ماسكارا هنا باش فيها كي تمسحها في السازانه. لا ما بغيتش، متخافيش غادي نكش راسي وما نغلطش. Donc là je mets beaucoup de mascara. يا البنات كيبان لكم شويه حوايج باني رقاق شويه كنمشطهم. هذا الفيديو ماش غادي ندير فيه مساحه صغيره صغيره. غادي البنات يجيهم شويه صراحه طويل الفيديو. خاصنا نختصروا. البنات قريبه فينا، ما تخافوش البنات. ما تنساوش ابونيو ولايكيو وبارطاجيو. ابونيو ولايك وبارطاجيو لزامي. ما تنساوش البنات تدخلوا عند هاد ساريتا هادي الانستغرام تاعها ولا je mets ici. هكذاك. شفتي Donc je vous mets ici. ساره كي بالعاني تهزيني باش نغلط. اخي ساره. Donc là d'abord غادي نباسي. والله الا هادي راه مش راه عوجات هادي. Donc là j'ai passé avec le highlighter. Donc هذا ça c'est trop beau. Donc انا غادي نفوتو مع هذا et tu vas voir غادي نبريه. فين غادي ديريه؟ non j'ai ويلي هذا ولا الشيطان. دونك هذا غندير هكا. ندير هذا. regarde شوف regarde mon côté. شتي زوينه. شو صار؟ قلت لك جو سي وانا كي بنت لك. زوينه البنات. بابا غادي يختار شكون غادي يقول الراجل شكون جات مليحه، واش بنتو ولا مرتو. je rajoute un petit peu de blush parce que ما تنسوش البنات ديروا هكذا باش ديروا هكذا تهبطوا خط باش ما يبانلكمش هكا. البنات ما تنسوش ديروا في عينكم هكذا باش ما يبانلكمش. الا كنتو انايا بود هنا كنتو كحل. بابا شكون البنات. بابا شكون زينه. تبارك الله عليكم كاين كي الجنون. شكون جزيل. خضر باش شكون صح شكون ماني شوفي عند ماما هي دوري. انايا قال لكم ولا زوين. انا باش يقول لي شكون جا زوين. خلينا نبقى نبكيو. اخي يقول على ما كيقدر يمشي. ولكن ما كيمشي لنا معليش حتى لا حتى الكومونتير نشوف شكون جا زوين. دابا غادي يا البنات هذا النهار حالتي حاله. دابا انا غادي نفوت موسي غادي نشوازي شنو غادي ندير. دونك انا اوبليجي غندير هذا الكلوس سيفورا زوين بزاف. سي نيود نيميرو 4 بيرفكت. دونك فوالا جو كونسي فريمون. اي 15 اورو هذا 15 اورو. لا انا ما عرفت شنو غادي ندير. روج كم داب سي با ولا كلوس كلوس. ما عنديش ما بغيتش انا بزاف. نو مي كلوس تمشيش معاك. تقولي انا كبيره. نا ماشي معاك انت شنو زعما انا كبيره. انت يجي معاك روج على انا روج ماشي روج على روج كيعجبني البنات روج. جو سي با سبحان الله علاش كان حماق الروج.
مانيش عارفه علاش. والحوايج يعني كحل كتبه كحله تعجبني شويه دي فوا نبغي نبدل غنشونجي، ولكن الغوج كيعجبني. بسم الله على بركه الله. غادي نبدا البنات باش نكمل وندير واحد بوكدو غاي صافي. نعرف اش عارف جابوا لعبات كان الناس ما يديروا فونطون في الليف ديالهم عاد يقدروا يديروا ديالهم. مش بس اش في سا باسكو سوا غادي با كريون بور لي ليفر. كريو كاين جو بونس كاين. كنت كنا شفت كاين في اكس بزاف ما شفتش. فالي غني جون يفونسون ابري تبطي مارون لا سي نوار هي التراساج با شحال كثرت. وي دابا غادي ندير التحليل في الماسكارا. ما نخلع الشعب والله حتى كثرت. البنات ما تخلعوش البنات. شوفوها انا شوف بدات تخرج ليا منها تصاوبوا. انا عندي بنات شويه الشنف تاعي رقاق الفوق كنبغي نكبرهم باش يبانوا شويه كبار زعما. صراك خصتيني نعمل الشيطان. انت pas en train de ma faute. هكا مليح ولا لا؟ هكذا مليح ولا لا؟ غير ما تضحكي. والله البنات الا كثرت هذا وخرج ليا كاع بقوه الضحك نتاع الكساره. عطيني سميتو على نسحي الدجاج ناري. انا تزهر كسا ما عنديش الزهر. كاينين الناس ما عندهمش الزهر وكاين الناس عندهم الزهر. يا كاين انت الشريره مع الوجه يا كاين يا كساره. دابا نوريك. استنى ندفو الكاميرا ونوريك. شكون غادي يجمع؟ ندير غنجمع جمعانا. نبدا ندير تحدي وانت غتجمعي الروينه. ها نو نمشي نلبس حوايج نمشي نلبس بيجامتي انا مش نجري تمرقد. هاي والله البنات الا حماقيت مالك وليت. دونك دابا انا غادي نفوت عندي شويه كريم بور لي زيو في لي ليف ديالي باسكو غادي سي كوم لا كريم enfin pour les lèvres mais زعما غادي يجي معاه دونك enfin bref vous avez compris. ندير هكا et on étale pas beaucoup. Enfin c'est pour les deux parce que c'est pour les deux. Ouais crème lèvres. يا ربي البنات كيف نتكلم معايا لا معايا ما خارجش بزاف. البنات نتوما تمسحوا بصباعكم ولا غير انا كنمسح؟ راه فيكم البنات على الطبيعه نتوما تمسحوا بصباعكم واخا كاين سميتو عليه. كاين الناس ما يقلعوا كلشي حاجه عارفين كل حاجه. دابا غنفوت الكلوس تاع سيفورا qui a coûté 15 € et qu'on me l'a offert bien sûr parce que sinon on est tué. Donc البنات انا يمكن جو بونس سافا نو جو بونس سافا. يمكن كملت البنات. الا كان شي خطا غادي نشوف نصحها نعاود نصحو قبل ما يكملوا شي ناس. حالفه انا ما تغلبنيش ساره بنتي حالفه. اخر يامي تغلبني بنتي. اخر يامي تغلبني بنتي ساره ولات 14 عام. كملتها في 25 مازال كملتي صافي كملتي. البنات انا خاصني نمشي للغاي. اراه نتلاقاو بلاتي هكا نديرو شكون نهائي كاع البنات من بعد الشهر الماضي شنو مشتها البنات. شوف البنات مسكين راه كارم ما مشوط. انا البنات شعري هكذا داير ما كنستعمل. انا ماشي ما درت لا بالروشين ولا مسكينه. 5 4 3 2 1 فوالا البنات كما كتشوفوا الشكل النهائي نتاعنا ها هو البنات. كما كتشوفوا زدت جيست ام بتيت بوك دو غاي
وشعر البنات غير جمعته هنايا وسرحته نورمال. ها هو البنات مسكين هذا لا بغوش نقول البنات هذا هو شعري انايا هكا داير. وساره ها هي حتى هي جمعت شعرها. Je me suis attaché les cheveux, j'ai mis du gel et tout. Donc j'ai mis du gloss, du blush, du bronzer, du fond de teint, du highlighter et du... Je sais pas déjà. Je sais pas. Je repasse. Moi aussi je sais pas. فوالا البنات كما كتشوفوا خواتاتي الشكل النهائي. ها هو البنات كما كتشوفوا انايا سرحت شعري جمعته الفوق وسرحته منا ما درت لا بغوش لا والو. هو هذا شعري طبيعته هو هذا البنات. ودرت بديت بغدوغاي كما كتشوفوا هكذا. هذا البنات شفتوا غير الاكسيو البنات. ايوا هذا هي البنات كما كتشوفوا هذا هي الطبيعه وهذا هو الفينال كما كتشوفوا. نتمنى البنات نكون عجبتكم الشكل النهائي تاعي. ها هو البنات نتمنى البنات كريمه كانيات كريمه بحات وساره ها هي فينا. Donc moi je me suis attaché les cheveux, j'ai un petit peu mutillissé, du coup j'ai mis du fond de teint. Tout d'abord au début j'ai mis de la crème, du fond de teint, après j'ai mis du bronzer, du blush, après j'ai mis du highlighter. Donc après j'ai mis du gloss, donc après j'ai mis du fard à paupières et une petite crème de fard à paupières pour allonger le truc. Et du coup après j'ai mis du mascara et un petit peu d'eyeliner, un petit eyeliner pour allonger mon regard. Et voilà c'est ça. Donc voilà. Donc n'hésitez pas à vous abonner, à liker, à partager et à commenter en bas qui a gagné. Bien sûr c'est Sarah. C'est كريمه. Ça va ou quoi? C'est Sarah. ساره البنات قلنا البنات شكون عجبها المكياج تاعكم تاعها شكون عجبكم المكياج تاعي انا وقولوا التعليقات قولوا شكون البنات عرفت مكياج شكون المكياج البنات. الماتريال غير عادي اللي عندنا في الدار صراحه الله ماشي شي حاجه يعني كلاس غير عادي نورمال البنات. ما تنساوش البنات تمشيو للانستغرام تاع ساره بوتشي بوتشي البنات. ساره بوتشي عندها حتى هي شين تاعها وعندها انستغرام تاعها وتيك توك اوسي. عندها تيك توك اوسي. وهذه هي البنات ما تنساوش البنات بارطاجيو مع العائله مع لا فامي وتكتبوا لنا بالاخص البنات شكون اللي عجبكم وشكون اللي عجبكم المكياج تاعو وشكون عارف ليه ماكي مزيان. وهذه البنات كاين شي تساؤلات كاين شي كيستون كاين شي حاجه اعجاب وبطبيعه الحال الا كانت حتى تناقضات ما كانتش مشكل على كيفرحوني التعليق نتاعكم باش كنصيبهم البنات قالوا لي كريمه هذه البنات وحده قالت لي اختي ماشي وحده 3 ولا 4 الناس قالوا لي كريمه ديري لنا جوله في البيت نتاعك الدار تاعك ان شاء الله. دابا البنات في فيديو جاي ان شاء الله ندير لكم جوله في بيتي المتواضع والصغير كما قلت لكم البنات بزاف طلبوني. وهذه البنات من بعد نقدم لكم شي وصفات تاع الشعر تاعي انا وساره وشويه وصفات تاع الوجه وتاع الشعر البنات ان شاء الله بحول الله. هذه هي البنات نخليكم تصبحوا على خير. هذا الليل خصنا البنات درك نمشيو نوجدوا السحور ديالنا نقلعوا على هذه الحاله ديالنا ونمشيو نوجدوا السحور تاعنا البنات. هذه هي البنات خليتكم على خير تبقوا على خير فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.